السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شلونك كرار قاسم؟ الحمد لله بخير. والله راوني طيورك، انت قلت كل يومين اكض طيور جدا. طبعا عندنا فراخ من ساعة، طبعا بعد يومين يبيض. راوينا الكبار. هاي اختي طلعت وياهن، بس هاي كبرت و هاي قد صار لها؟ هاي صار قبل من ساعة، لا اقول لك، لا تقول لي. يعني ساعة وكبرت هيك. هذول البيضات ايش قد صار لهن؟ هذول صار هن شهرين يمكن. شهرين. اي تشهير. هنا هاي. هو طاير يبغى 3 اشهر 4 ويطلع من البيضة. هنا ديناصور 3 اشهر. هاي الحمراء. هاي الحمراء قبل 3 ايام. ايش قد سعر هاي الحمراء؟ هاي 500,000. 500,000. وذاك هم. خلنا طلع ذني، شوف هذا. شنو هذا؟ هذا براس. ابرص؟ ايه. عيونه شني؟ شلون لونهن؟ بنفسجيات. بنفسجيات؟ ايه. وين اكو طير عيونه بنفسجية؟ كل شيء هذا زري. اطلع اطلع، خلنا اراويك اياه شلون يصفق. عيونه زرق يصيرن؟ زرق. هذا طبعا لازم انتم تختارون عن نوعية زين. اكو عيونه زرق بس مو زين، تحسب ديالي تعد جناحه. بس باوع على الكاميرا كرار. ايه طبعا. فكي. هاي كلها تصفيق. خلينا نطير ذني. ايش قد عندك طيور؟ طبعا عندي هواي. ايش قد يعني؟ 500 طير، 600. 600 طير. ايه. يعني يوميا ايش قد تكض انت من الباوية؟ اكو باليوم فد 50 طير هيك. 50 طير زين. إيه. خوش مطير. زين عمي، بس هنا اسال عليه باعث جاب لهم طير وجه. طير شنو من طير؟ هذا الفوق؟ لا، ذاك بالاخير تار ذاك. ايش قاعد يسوى التار؟ التار هذا يسوى له 1500 هيك. 1500؟ ايه. ومطير لك طيور سعرا غالي ب1500 على مود 1500؟ طبعا. والله عم انت كرار خوش مطير، شو مبين. ايه، طير صيده لو يطير. زين، انت وحدك بالسطح تطير لو عندك اخوان؟ وحدي. وحدك؟ انا ايه. ايش تشتغل انت؟ اشتغل عماله. عمال انت. انا صارهن بعد خلاص. عندك بالبرج بعد طيور لو ما عندك؟ اقدر اطيرهن. البيض كل وحده صار 3 اشهر 4 قفوا على البيض. يا الله، طبع الحمراء، بسم الله الرحمن الرحيم وعلى بركة الله توكلنا لي نطير الحمام. طبعا ذني اللي يريد يصير مطير شي بس خليه يجي عليه، انا خبير طبعا. خبير بالطيور. خبير ما في مثلي. طبعا هسه هذا اشعل بثلاث انواع، اشعل باخضر، اشعل باحمر، اشعل باسود، اشعل بابيض. والله فكي. هذا بعد ما يبين، حرامات. ده فكي هسه ما والله يبين. طب مرض. انا ولا يهمني، هسه هذا الله يدري. هاي الحمراء. هاي الحمراء طبعا. حطها بالقاع، هاي طير واحد. لا، انا اروحه. ترى اروح. هدى والله هدى. طبعا عندي بصرار بيعلم. كرار، هذا اخو خلفه ورا بيتكم؟ ايه طبعا هاي. هذا بيتك؟ اي بيت. ليش اخذته؟ بس باع على الكاميرا. ست دفاتر. ايه. رخيص ببلاش. ليش تروح الغيري؟ حرام، عاد هذا بيتنا ومنا اشاهد الطيور هاي. يلا يا سيما الله كرار، مشكور. ان شاء الله على غير مره نجيك نصور وياك. ان شاء الله ان شاء الله. حبيب الله يا اخي.